لو الناموس مغلبك ومش لاقي حل معاه، جربت كل حاجة ومفيش نتيجة. ففي الجزازة دي خلاصة أبحاث لعلماء في أمريكا شغالين ليهم سنين عشان يدوروا على مادة فعالة وآمنة لطرد الناموس، ودي المادة الفعالة الوحيدة في العالم المعتمدة ضد الناموس. أي خلطات طبيعية تانية مش هتدي معاك نتيجة، وهقول لك ليه في الحلقة. تخيلوا ده في ساعات الرش أو المبيد ما بيجيبش نتيجة، وهقول لكم ليه برضو. ما تيجي نشوف. السلام عليكم مشاهدينا الكرام، حلقة جديدة من علم تيوب عن الناموس. وانت داخل تنام كده يا ابو خالو بترش بيروسول او اي رش ناموس، تلقى الناموس يقول ايه ده، ريحة برفان، رشة كمان رشة. طيب نتكلم جد شوية. انا شفت كل المصادر والفيديوهات اللي يقول لك حل نهائي للناموس، خلطة طبيعية من الخميرة والسكر، ليمون وقرنفل وغيره وغيره وغيره. وتنزل تبص في تعليقات كل فيديو منهم تلقى الناس بتقول فاكس ولا جاب نتيجة. عشان كده في الحلقة دي هنقول لك على حل فعلا فعال وليه خلطاتهم ما جابتش نتيجة، وخلينا نتكلم بالعلم ونجاوب على أول سؤال: ليه الخلطات الطبيعية أو الزيوت العطرية بتفشل مع الناموس؟ تحس كده إن البعوضة أكلت الريحان وعملت ريلاكس بالزيت العطري السترونيلا وجات عضتنا وهي منتعشة. وأنا بقول هي هنا ليه؟ لأنه الذكر غلبان بيتغذى على عصارات النباتات، أما الأنثى بتتغذى على الدم ودي اللي بتجرسنا. يعني احنا مشكلتنا مع الأنثى مش مع الذكر. المهم يا ابو خالو ان البرنس في طرد الناموس، لو بصيت في البيروسول او اي رش ناموس هتلقى اسمه مكتوب وهو الديت، وده مركب اختصار لكلمة ان داي ايثايل امتولاميد، وده مركب كيميائي معمول مخصوص للناموس او البعوض، والاسم بتاعه او المشهور باسم ديت. هتقول لي ديت ولا ما ديتش؟ انا عاوز اخلص من الناموس، اعمل ايه؟ اقول لك اصبر عليا يا ولدي، ما هو اي مركب طبيعي يقدر يهزم الديت او يجي قريب منه نقول له يا عمنا، ونقول عليه فعلا فعال ضد الناموس. وهنا علماء في امريكا عملوا تجربة ونشروها في مجلة علم الحشرات، قالوا تعالوا ناخد الديت ونقارنه ب 22 مركب من المنتجات الطبيعية ونشوف مين فيهم هيبقى فعال زي الديت. عملوا ايه يا ابو خالو؟ جابوا متطوع وحطوه في صندوق زي كده وجربوا عليه كل الوسائل ضد الناموس وشافوا الناموس هيتصرف ازاي. وكانت التجربة عن الناموسة المصرية اللي اسمها الزاعجة المصرية. سمعك اللي بتقولي لاحظ ان كلامك جارح يا ابو خالو، انت قلت في الاول ان الانثى بس اللي بتلدغ وسكتنا، وجاي دلوقتي تقول الزاعجة المصرية كأنك بتوصفنا يعني. اقول لك لا والله ده اسمها العلمي كده. المهم يا سيدي في اول تجربة حطوا جنب المتطوع الجهاز الكهربائي اللي بيطرد الناموس، وهنا النتيجة كانت صادمة، ولا عمل حاجة والمتطوع الغلبان اتشلوح من الناموس. في التجربة الثانية استخدموا شمعة السترونيلا أو زيت السترونيلا، ودي عملت حماية لمدة 10 دقايق ونص بس. وبعدين عملوا تجارب على كل المنتجات الطبيعية، زيت النعناع، زيت القرنفل، لقوا انه اطول فترة حماية وصلت كانت نص ساعة، وبعدين ولا كأنك ضفت الزيوت العطرية دي. وده ليه؟ لأن دي من اسمها كده زيوت متطايرة عطرية، يعني هتتطاير وتسيبك لنصيبك المحتوم مع الناموس. هي فعالة يعني بتجيب نتيجة فعلا، لكن لوقت محدود من دقايق لنص ساعة، في حين ان الديت مثلا فعال وبيدي حماية من 6 ل 10 ساعات. لكن حتى الديت في وجود ناموس سعران زي اللي عندنا وبكثافة كبيرة بيدي حماية بس 70%، يعني هتتجرس بس على خفيف. ده غير كمان ان الديت غير آمن للحوامل ولا الأطفال اللي أقل من 3 سنين، لغاية ما العلماء وصلوا في نفس البحث لاختراع طبيعي وفعال، ودي المادة الوحيدة الفعالة ضد الناموس ومعتمدة من CDC مركز التحكم في الأمراض، وهي زيت ليمون الكافور، ليمون يوكاليبتس. وده ممكن تشتريه جاهز زي كده، أو ممكن تاخد زيت الكافور وزيت الليمون وتخلطهم مع بعض. المادة الفعالة اللي العلماء اكتشفوها وبتطرد الناموس فعلا مادة PMD. ولما جربوا زيت ليمون الكافور ده ادى حماية من 4 ل 7 ساعات ضد الناموس المتوحش، ناموسنا يعني، واكتر من 12 ساعة ضد الناموس الغلبان. هتقول لي خلينا في الناموس المتوحش بتاعنا ده، على كده لو مفعوله خلص بعد 4 ساعات المفروض ارش منه تاني للحماية. اقول لك ايوه. والسؤال دلوقتي ازاي اعمل الخلطة دي صح في البيت عندي؟ بتجيب زيت كافور الليمون او تجيب زيت الليمون وزيت الكافور وتخلطهم مع بعض زي ما قلنا، ومحتاج معاهم زيت حامل بنسميه كارير اويل. وده وظيفته ايه؟ وظيفته انه بيخفف الزيت الرئيسي ويزود مفعوله اللي هو في الحالة دي زيت كافور الليمون.
الزيت الحامل بقى ممكن يكون زيت جوز الهند، لو ما عندكش ممكن تستخدم زيت الطبخ يمشي، أو زيت الزيتون، أو ممكن حتى تستخدم الجليسرين. بص يا سيدي، انت ممكن تعمل الخلطة دي في البيت عندك وفي أقل من 5 دقايق. حط معلقة أو 20 نقطة من زيت ليمون الكافور، بيبقى زيت عطري زي كده. أنا كان عندي زيت اللافندر برضو حطيت منه ممتاز، بس ده اختياري برضو. نضيف على دول معلقتين من زيت الطبخ أو زيت جوز الهند. أنا كان عندي زيت زيتون في البيت استخدمته. كمل بمية مغلية أو مقطرة في سبراي زي كده، ورجهم كويس عشان تتأكد انهم خلطوا مع بعض، ورش على المناطق اللي عاوز تحميها من جسمك. بس خلي بالك الخلطة دي هتحميك لمدة 4 ساعات بس. خليها جنبك وانت نايم، ولو صحيت بالليل برش منها تاني. وكمان ممكن تضيف على الخلطة دي حاجة اختيارية اسمها الويتش هيزل او بندق الساحرة. انا معرفش اسمها ايه عندكم، لكن دي بتقلل من تهيج الجلد لما الناموس يجرسك. لو انت عاوز تضيف منها على هيئة مستخلص سائل يعني، ممكن تحط منها كوباية او 113 جرام. ومهم جدا يا ابو خالو قبل ده كله تحاول تدور على مصدر الناموس. يعني لو قدام البيت عندك بركة او مية راكدة نحاول نشيلها، نزود التهوية في البيت، دي بتساعد في طرد الناموس. ولو انت عاوز حل بعيد عن الرش والزيوت، هنا يدخل صاعق الحشرات. وده يا سيدي بيجذب كل الحشرات، دبان وناموس. بيعمل ايه؟ بيطلع اشعة بنفسجية او اشعة فوق بنفسجية بتجذب الحشرات، وبعدين يطلع شرارة كهربية تصعق الحشرة وتقتلها. المهم نخليه في مكان بعيد عن الأطفال وبعيد عننا برضو لأنه مزعج. أقول لك ده في كمان تطبيقات مجانية على التليفون زي مثلا أنتي موسكيتو، وده بيطلع موجات فوق سمعية، يعني احنا ما بنسمعهاش لكن الناموس بيسمعها وبتطرده. أنا بصراحة ما جربتش التطبيق ده، لكن لما دخلت على التقييم بتاعه لقيته واخد 4.3/5، وده تقييم ممتاز. في 6800 واحد قالوا رأيهم فيه. يا ريت لو حد جربه يقول لنا في التعليقات تحت. وجربوا خلطة زيت كافور الليمون اللي المفروض تكون فعالة لمدة 4 ساعات، وقولوا لي في التعليقات تحت النتيجة ايه، ولو ليكم اي طريقة تانية لطرد الناموس. ونروح دلوقتي لفقرة الشعر العربي. وفقرة الشعر النهاردة مرحة شوية عن البعوض برضو مشاكلنا معاه، لقائلها. تعال نسمع بيقول ايه. ولما نمت أيقظني بعوض، وكانت ليلة مثل الهباب، ولولا الصبح أدركني وربي لجردني البعوض من الثياب. فرد عليه شاعر تاني قال له يا حبيبي ده بعوض المدينة، انت ما جربتش بعوض الريف. صديقي عن بعوض الريف سلني، صديقي عن بعوض الريف سلني، فبالأنياب يعقر كالكلاب، شراسته تزيد الهم هما، فتقضي كل ليلك في اكتئاب. إذا استعملت مضطرا مبيدا يرد عليك ما هذا التصابي، فقم ليلا إذن وارقد نهارا لكي ترتاح من هذا العذاب. وبكده نكون وصلنا لنهاية حلقتنا من علم تيوب. نشوفكم في حلقة جديدة، ما تنسوش اللايك والشير، والسلام عليكم. علم تيوب is good. Alma Tube is good.